الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى وأخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سبحانه وتعالى أول بلا ابتداء وآخر بلا انتهاء. سبحانه وتعالى حكم على نفسه بالبقاء وحكم على عباده بالفناء. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سبحانه وتعالى القائل كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. والصلاة والسلام على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، النبي المصطفى والرسول المجتبى، أشرف الخلق سيدنا رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. السادة المتابعين، السادة المستمعين، لكم مني تحية طيبة عطرة مباركة من عند رب العالمين، تحية السلام، تحية الأمن والأمان. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. نقرأ الفاتحة على روح موتانا وموتى المسلمين، وإلى روح الأم الفقيدة الراحلة رحمة الله عليها، والدة الحاج هشام أبو عبده. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتغمدها بواسع رحمته. اللهم إن كانت محسنة فزد في إحسانها، وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة، واحشرها مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم شفع فيها القرآن، اللهم شفع فيها الصيام، اللهم شفع فيها الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها، أنت غني عن عذابها فلا تعذبها. اللهم أسكنها الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم اجعل كل عمل خير فعلته في هذه الدنيا في ميزان حسناتها. اللهم بارك في أولادها، اللهم بارك في أولادها. تغمد الله الفقيدة الراحلة بواسع رحمته، والدة الأخ الحبيب الحاج هشام عبده. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لها الذنوب والأوزار، إنه هو العزيز الغفار. وصل اللهم وسلم على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. إن أنت لازمت الصلاة على الذي صلى عليه الله في الآيات، وجعلتها وترا عليك مقررا، لاحت عليك بشائر الرحمات. إهداء مني إلى الأخ الحبيب العزيز الحاج هشام أبو عبده، رحم الله الأم الراحلة بواسع رحمته وأسكنها فسيح جناته، وبارك الله فيك وفي إخوتك وفي والدك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.